بسم الآب والابن والروح القدس، إله واحد آمين. أهلا بكم في قناة البطل الروماني. الأمر مكرر من قبل الله، والله مسرع ليصنعه. سفر التكوين عدد 41-32. رسالة النهاردة من أبونا إرسانيوس شهيد المسيح اللي شفاعته قوية جدا. اتشفع بيه النهارده وسلموا موضوعك ومشكلتك وجرب محبته. أبونا إرسانيوس جاي النهاردة بيقولك اطمن جدا، ما تقلقش من شيء، لأن ربنا عارف هيعمل ايه وهيفرحك ازاي. ده إلهك الحنين مرتب ومكرر كل حاجة حلوة ليك، الحاجة اللي هتدخل الفرحة لحياتك ولقلبك. مفيش داعي إنك تقلق، مفيش داعي إنك تفكر كتير وتحسبها وتشيل الهم، لأن فعلا أبوك السماوي بيك بيهتم، وفي الوقت المناسب عنده هو ليك انت هيفرحك. ما تخافش، ما تخافش أبدا من حاجة، ما تقلقش من شيء، لأن يسوع مش هيسيبك. ما تخافش من اللي انت فيه دلوقتي، لأن انت ليك عنده أحلى خطة وأحلى فرحة. ثق إن ليك في خطة الله فرحة قادمة وخير كتير وتعويضات عظيمة. هيديلك اللي انت عايزه، ما تخافش. هيديهولك في الوقت اللي انت مش حاسبه ولا متوقعه. هيديلك طلبك وسؤالك بطريقة انت كمان ما تتخيلهاش، لأن طرق ربك فوق المنطق وفوق التفكير. هيديلك اللي انت عايزه بفرحة كبيرة قوي انت نفسك ما تتوقعهاش. اطمن جدا لجمال تدابيره، ما تشيلش الهم. اطمن لحكمته، اطمن لخطته، اطمن لمشيئته الصالحة اللي دايما بتفرح القلوب. اطمن، هيفرحك ويريح قلبك. الأمر مقرر من قبل الله. سلم ليه أمرك وسيب له كل شيء، حط كل حاجة في إيديه واطمن على الآخر، لأنه هو مكرر كل حاجة وراسم ليك كل حاجة على أحسن حال. مكرر إزاي يفرحك، مكرر إزاي يطمنك ويدخل السلام والبهجة لحياتك كلها، ومسرع ليصنعه. وقريب قوي هتفرح، هتطمن، هترتاح باللي هيصنعه معاك، وهتعيط وتبكي من أعماله العجيبة اللي هيعملها معاك مخلصك وفديك. هتبقى مش مصدق نفسك من الفرحة اللي هيغرقك فيها ومن طبطبته عليك وحنيته. اطمن، ده إلهك مفيش أطيب منه ولا في زي قلبه الحنين. ده حلو قوي، بس انت قرب منه وانت هتدوق جمال عشرته. مفيش داعي للخوف، مفيش داعي للقلق، لأن يسوع معاك، أبوك الحنين وياك. أنا عايزة أفكرك بحاجة، بفكرك إن حسابات ربنا غير حساباتنا إحنا البشر، وتقدير ربنا غير تقديراتنا. ربنا عارف كل حاجة حصلت وكل حاجة هتحصل، عارف كل اللي بيدور حواليك وكل اللي بيدور جواك، ومقدر جدا كل اللي حصل معاك وكل الصراعات اللي حواليك، وكمان الصراعات اللي جوه نفسك. ومش ناسي أبدا أي حاجة انت مريت بيها ولا تعرضت لها في حياتك. هو مش ناسي حتى أي كلام وحش انت قبلته، ولا أي ظلم انت اتظلمته ومعرفتش تدافع عن نفسك، ولا عتاب كان نفسك تعاتبه وما قدرتش حتى تقوله. ومش ناسي أي موقف جرحك قوي بس انت معرفتش تعمل حاجة لقلة حيلتك. هو عارف، صدقني، هو عارف كل ده
هو عارف إنك مضغوط عليك، عارف قد إيه الحمل اللي انت شايله، وعارف كل خيبة أمل والكسرة اللي انت تعرضت لها. مش ناسي أبدا كل ده يسوع حنين قوي وداري بكل خبايا قلبك. وعلشان هو مش ناسي، وعلشان هو مقدر كل حاجة، وعلشان بيحبك قوي، هيفرحك فرحة كبيرة قوي تنسيك كل اللي انت شفته وعانيت منه ومريت بيه. هو الوحيد اللي يعرف يحتويك ويطبطب على قلبك، لأنه هو عارف ايه اللي يفرح قلبك. اسمع كده، بيقولك ايه في سفر أشعياء عدد 60:22: أنا الرب في وقته أسرع به. هيسرع بالفرحة، هيسرع أوام بالنجاة، هيسرع بالمعونة. ما تخافش، حلمك هيتحقق، طلبك هتنوله مهما كان. أيوة، مهما كان طلبك يسوع هيتممه ليك وهتفرح بيه. حياتك هتبقى أحلى، كل اللي جاي هيبقى خير. هيملى ربنا قلبك وحياتك بسلامه وخيره وتعويضه. وقريب هتفرح قوي وهتهتف وهتقول: أنا مش منسي، ده إلهي فرحني وجبر بخاطري وطبطب على قلبي. هتتأكد إنك في حسابات يسوع، هتتأكد وهتعرف إنك شغله الشاغل وكل اهتمامه. ما تخافش يا ابني، يسوع ملك الملوك ورب الأرباب. هتفرح أكيد. آمين. ربي وإلهي يسوع، نطلب منك معونة، رحمة، نجاة. نرجوك يا إلهنا من أجل كل من زاد ضيقهم، من أجل الذين كسرت أحزانهم، من أجل اليائسين والبائسين والمحطمين. نطلب منك يا إلهنا المعين من أجل الصامتين المتألمين وثقيل التجارب والأحمال والممتلئين بالأحزان. نطلب منك يا الله من أجل الذين لا رجاء لهم إلا فيك، من أجل الذين أنهكتهم متاعب الحياة. ارفع عنهم يا ملكنا أحزانهم وألمهم وأتعبهم وكل ذي. آمين. ربنا يفرح قلوبكم ويعطيكم سؤالكم ويملى حياتكم بالأفراح والخير والتعويضات، بشفاعة أم النور العذراء مريم، وبشفاعة حبايبها الكتار من الشهداء ومن القديسين وكل جيوش السمائيين، وبشفاعة أبونا إرسانيوس شهيد المسيح وأمير الشهداء، ماري جرجس الروماني الجدع قوي، قناة البطل الروماني.